السلام عليكم خواتاتي، بخير كدايرين؟ كداير مع الصحه كلشي بخير. المهم حاولت انا البارح نحط لكم الفيديو، ولكن المشكل اللي وقع هو ان واحد العطب تقني ما عرفش شنو. درت شحال من عمليه والفيديو ولكن ما كتابش الحمد لله. المهم اليوم ان شاء الله غادي نبدا واحد الاعمال يدويه، حاجه المهم انتم غتشوفوا معايا. عندي كادر بحال هكا، وكناخذ ليه هذا الكرتون ديالو، وكناخذ واحد الثوب ديال الخيش، اي حاجه مهم يكون من الخيش، وغادي غادي نلصقوه وداكشي، غادي نعبروه على هذا الكادر، اي كادر اللي كان ان شاء الله، ونديروا البدايه، لان انا عندي ديجا شي حاجات اللي انا استعملتهم. بسم الله. المهم عندي هذا، وغادي ناخذ واحد الكاب، هذا كاس ديال الكرتون، وغادي نقطعوه من الوسط. غتشوفوا معايا العمليه دابا. حاجه بسيطه وسهله، ماشي زعما صعيبه. المهم غادي ناخذ هاد الشكل بحال هكا، وغادي نلصقوه بهذا البيستولي ديال. الحاجه اللي النصيحه اللي غادي ننصحكم هي ان ملي تكونوا تستعملوا هذا البيستولي، حاولوا انكم تنتبهوا على انه تيسخن بزاف، ويقدر الانسان يتحرق في اي لحظه. وبالنسبه للوليدات، الله يجازيكم بخير، اللي بغى يستعمل شي حاجه بحال هاد الاعمال، الوليدات ما يكونوش قراب لهاد الحوايج ديال الضو ديال هذا. المهم هذا نلصقوه بحال هكا، وغادي نبدا ان شاء الله. ملي غادي يلصق غنبدا العمليه بحال هكا. ناخذ هاد البيستولي بحال هكا كنحطو، وكناخذ القهوه. هنا القهوه راه مهم غنيه عن التعريف، كاع الناس راه كيشربوا القهوه، من عشاق القهوه. اللي هذا ديروا شي ديكور بحال هكا اللي عزيز عليكم، وهذا تصايبوا لي واحد الديكور باش تحطوه لي في بلاصه ديال القهوه، ومن غادي يشوفوا غادي يشربوا قهوه بلا. المهم الانسان كيحاول باش يزين المطبخ ديالو، والمكان ديال القهوه. وهذا ما شاء الله دابا الناس راه كلشي تبارك الله، كلشي ولا تيدير حويجات زوينين وهذا. وعندي واحد المهم كنكون هاد الكباري، تيكون عندك رسم تترسموه داكشي، حاجه بسيطه كنحطوه هنايا على حساب الكاس. وكناخذ واحد قلم ولا ستيلو، اي حاجه، وغادي نرسم المكان. انا المهم راه قلت لكم استعملت شي حويجات، ماشي انني. المهم البارح كان اللي وقع ليا مشكل، والحمد لله كلشي بلطف الله، الحمد لله على كل حال. بحال هكا، وغادي حتى هو نعمرو حتى هو غادي نعمرو بالقهوه. اللي بغى يدير ايه، المهم الانسان راه ما شاء الله، النساء راه عارفين، كيعرفوا، كاينين عندهم تما افكار ما شاء الله. المهم ها هو عندي، المهم بحال هكا. المهم انا عندي هذا صايبته، لانك تعرفوا مع
الوقت. نتمنى على الله. والديكور بالنسبه لهذا، المهم هذا كتعمروه كله هكا بالقهوه. هذا الكاس. وهنايا المهم اللي بغى يدير هاد الديكور يديرو. ولا كان عندكم شي حاجه بحال هاد السينتا ديال تاهي ديال التبل ديال الخيش بالالوان، كديروا واحد الطريف بحال هكا مثلا صافي، وكتشدوه بحال هكا تزوقوه به فين ما بغيتو تحطوه. كتجيبوا واحد الطريف ديال القرفه وهذا كتحطوه هنا. المهم هذا الشيء كتزوقوا به باي حاجه تقدروا تستعملوها. ديروا هنا هذه. المهم اللي غادي ندير انا غنعطيكم. وبالنسبه لهذا راه الخيط القنب ديال حتى هي القنب حتى هي كديروها. هي عندي غادي نوريكم كيفاش تلويه بحال هكا تدوروه. غادي تحطوه بحال هكا. يعني راه حاجات بسيطه بزاف بزاف بزاف، حتى شي حاجه ماشي صعيبه الحمد لله. المهم كتكرروا نفس العمليه اللي درتو هنايا، كدوروها بحال هكا. ها هي حتى هي كديروها هكا. كتاخذوا هاد القهيوات الحبيبات هكا. المهم كتزوقوا به كله بحال هاد الشكل اللي درت انا هنايا. ماشي صعيب. وهنا كديروا واحد الخطيطات ديال القهوه ديال من البيستوني. كتاخذوهم هكا شي 3 بحال هكا. كديروا لهم واحد بحال الامواج باش كتجي بحال القهوه طالعه. حاجه بسيطه بسيطه بزاف. المهم راه ريحه القهوه طالعه اللي من عشاق القهوه نديروا واحد الكويس ان شاء الله تشربوه بحال هكا. وسميتو كتاخذوا الورق المطبخ كتعمروه بحال هكا. واللي ما بغاش هذا ما يديروش، كتخشيو هنايا وهنا كديروا. اللي ما بغاش ما يديروش. المهم هذا هو نعطيكم واحد. المهم هذا هو الطابلو اللي انا درت. هذا هو الطابلو اللي درت. المهم هذا هو اللي استعملته. وهذا عويد القرفه كديروا تزينوا به وداك الشيء. وهذا الطابلو كتحطوه جيت البلايصه اللي عندكم فيها كتشربوا زعما الالات القهوه كتحطوه داك الشيء وهذا. والمهم الا عجبكم هاد الشيء اللي عملت اللي انا درت، سمحوا لي راني مرتكبه شويه انني اول فيديو ليا. المهم الا عجبكم ديروا لايك وابوني وان شاء الله غادي نجيب لكم ان شاء الله الجديد. وسمحوا لي على الموعد اللي عطيتكم وما وفيتش بالوعد، لان كان مشكل. هذا هو اللي وقع. والسلام عليكم والله يحفظكم والله يخليكم.